بسم الله، توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. مساء الخير، مساء الورد، مساء الفل، مساء رمضان، مساء الأيامات المباركة هذه. voilà، حبيت نشارك معكم هذا اليوم الجميل هذا من يوم جميل من أيام الشهر الفضيل. voilà، هذا المساء حبيت نشارك معكم. voilà، نزكي في les plantes نتاوعي في الجنان، نزكي في الورد نتاعي. بسم الله ما شاء الله. شوفوا، قولوا لي ايش رايكم؟ هذا الورد الاخر ميرامية وكليل وريحان. بسم الله ما شاء الله. voilà، كنت زقيتهم، بعد دخلت تفرجت مسلسل تاع سيدنا يوسف. شوفوا، كي نتفرجوا 1000 مرة ما نملش منه، نموت فيه، نموت فيه المسلسل تاع سيدنا يوسف عليه السلام، نموت فيه. قصة زليخة تعجبني. voilà، ومن بعد كنت انايا عرضتني ماما، ربي يحفظها، كان احسن نهار عندي. شوفوا، نموت في النهار اللي نكون معروضة عند ماما. شوفوا تاع الصح، تاع الصح، شوفوا تاع الصح، ضجيج العائلة هو هدوء القلب والله. شوفوا، أنا كنت رحت عندها لقيتها دايرة ميني مطلوع، دايرينو شاورما، دايرة اختي شاورما. شوفوا، انا ماما تخبز في الميني مطلوع هذا ورميسها واختي تبريباري فيه. voilà، كنت انا رحت، كنت درت خبز دار وديته معايا انايا برك، هذا ما كان. كانت ماما دايرين، شوفوا، شاورما بتاع الميني مطلوع، دايرين كفتة، طاجين حلو، فلفل، سلطة، شربة. من نحكي لكمش على شربة، شربة انا على نفسي نموت في شربة ماما وقهوة ماما وكل حاجة تاع ماما، ربي يحفظها خليها ليا يا ربي دايما، قولوا امين. voilà، شوفوا هنا راهي تخبز في الميني مطلوع تاعها جاية، دوك نوريكم كيفاش دجاج خفيف. عفوا، شوفوا كيف كانت هنا بريباراتو. هنا ميزة راهي اختي راهي تبريباري فيه، كيفاش جا خفيف لداخل، جا فارغ، جا يهبل. voilà، شوفوا هنا كان دارت المايونيز، دير بطاطا ودجاج كانت متبلات ومبريبارياتو من قبل وقلاتو، وسلاطة وبصلة وطماطيش ومايونيز وكلش كيما راكم تشوفوا دركيتي. voilà، كيما قلت لكم احسن نهار عندي، نحب نروح نفطر عند ماما. شوفوا، احيانا قبل ما يذن المغرب ب5 دقائق نروح نشوف الطابله تاع دارنا. نموت في الطابله تاع دارنا، نموت في الفطور تاع دارنا. المهم كل واحد وش يحب، كل واحد ورايو. انا عن نفسي هكذا. ربي يحفظ لي ميمتي ويخليها لي يا ربي، قولوا امين. voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا هذه الشاورما تاع المطلوع نتاعنا جات تهبل، يعطيها الصحة. شوفوا، جاتها روعة. كانت دارتها، لقيتها déjà مكملة كلش. voilà، هنا ال préparation الاخرى برك. voilà، كما كتشوفوا بصلة وسلطة. شوفوا هنايا normalement عندها يومين ولا 3 ايام، mais ما صحتليش باش نحط الفيديو هذا غير اليوم. لا علينا، المهم حبيت نشارك معكم هذا اليوم الجميل كما قلت لكم من ايام الشهر الفضيل. هي كل ايام الشهر الفضيل جميلة. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. وانا كنت قلت لها خلينا مطلوعات ما نديروهمش شاورما، نخلوهم هكذاك نحطوهم، نحب نجوز به شربة. كانت حطاتو. نرجعوا لأحسن أيام الشهر الفضيل، كما ذكرنا في الأيام العتق من النار. اللهم اعتقنا من النار، اللهم اغفر وارحم للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، قولوا آمين، آمين يا رب العالمين. وهنا كانت إسراء تبريباري في طوابل. شوفوا خبز دار تاعي هذا كنت جبتو، جاي يهبل، بسم الله ما شاء الله. voilà، كما قلت لكم إسراء كانت بريباري في طوابل، حطت بولات، حطت هنا هذه الكفتة تاعنا كما راكم تشوفوا جات تهبل. نحيتهم عطيتهم ماما قلاتهم. كانت شوفوا شربة، ما نحكي لكمش على الشربة، ما نحكي، شوفوا كلش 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 ما نحكيش عليه، نحكي غير على الشربة برك. نموت على شربة تاع ماما، تاع رمضان ولا غير رمضان. المهم نديرها ونديرها تهبل وكلش، بصح نحب شربة ماما، سبحان الله. لا علينا. نقول ربي يحفظ ماما وربي يحفظ جميع أمهات المسلمين يا ربي، واللي أمهاتهم أموات ربي يرحمهم يجعل مقامهم في الفردوس الأعلى. ولا كنت قلت لها ماما أقلي هذا الفلفل، نموت في هذا الفلفل ثاني، نحبه دايما محطوط في الطابلة مقلي ومحطوط. هنايا كانت لينا دارت les quiches، كانت دارت les mini quiches و quiche واحدة كبيرة كما راكم تشوفوا، درتها بالسكالوب وبطاطا مقلية، المهم درت كلش. voilà هنايا كانت ماما تقلي في الفلفل وتقلي بالبطاطا وتقلي في كلش. وهنايا كنت وجدت préparé الصينية تاع القهوة وحليب، لازم نشربوا قهوة وحليب. وهنايا شوفوا هنايا كانت ماما قلات كلش، وجدنا normalement قرب الاذان يأذن. voilà هنا نقيت الفلفل وحطيته، حطينا طاجين حلو، حطينا فلفل مهرس، انواع الفلفل، شربة، كفتة، les quiches، شاورما مطلوع، سلطة، كلش كما راكم تشوفوا. voilà شوفوا هنايا شهيتكم في الجنة. كيفاش راكم، شراكم ديروا، شراكم طيبوا، كيفاش راكم في هذه الأيام المباركة، هذه العشر الأواخر من رمضان، العشر الأيام العتق من النار يا رب، اللهم اعتقنا من النار يا رب. هنايا راني أنا في العشر الأواخر. قولوا لي est-ce que بديتو كاطو ما بديتوش، شراكم ديروا؟ أنا بديت البارح normalement بديت. voilà هنايا هذه القهوة، شوفوا سا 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 سا، هذه القهوة، وهذيك كما قلت لكم صينية préparé تها تاع قهوة وحليب، لازم نشربوا قهوة وحليب مع حاجة حلوة ومن بعد ناكلو. وهنايا كنت قعدت هنا راني نتفرج، انا نحكم ما مزالش بزاف يذن، صاي كملنا الطابلة وجدناها، وانا قاعدين نستناو في الدراري يجوا بعد نفطروا. من بعد هنايا طامت ماما الدقلة، قالت لي حطي لهم الدقلة، حطينا الدقلة. ومن بعد دوك شوي شوي يجوا دراري بناتي، واحدة معايا في أسيل إسراء، أسيل هكذا في الدار، ولينا وأسيل معايا هنايا. voilà دوك تشوفوا الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. البنات ما تنسوش اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. إن شاء الله ربي يرزقنا يا ربي الجنة والعتق من النار يا ربي، آمين يا رب العالمين. هنا كنت حطيت الدقلة، voilà حطيت زوج طباسات دقلة، وهنا هذه الشربة كنت جبتها ماما راح تحط شربة. voilà هنا يا ماما هنا راح تحط شربة. شوفوا الشربة يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، بسم الله ما شاء الله، الشربة ثم الشربة. هنا خويا الصغير راه قاعد يقول يا ماما يا ماما دوختيني بالشربة يا ماما يا ماما. voilà هنايا رانا ن préparer و، هنايا في ال bol تاعها دايما ندير طيب، تحط حبة جريوات وحبة سنارية مع شربة وتخليهم في ال bol تاعها وتاكلهم. شوفوا هنايا هذا خويا راه يطمع في الدقلة. هنا ça y est كنا préparé نا كلش، حطينا الشربة هنا ça y est ما بقالوش بزاف، يظن 1 minute 2 minutes برك يظن ونفطروا باذن الله تعالى. شوفوا هنا حتى خويا الكبير كان جاب صاحبو، préparé نا له صينية هبطناها له لتحت تاني كيما راكم تشوفوا هنايا. راه هذا الصغير خويا خويا خويا، نزل يا ماما راح تشرب يا ماما خويتي يا ماما خويتي. voilà هذه قهوتنا وهذا حليبنا وهذا فطورنا، والحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، الحمد لله على كل حال. فعلا وحقا وحتما ضجيج العائلة هو هدوء القلب يا رب. مكينش ما نقدرش نوصف لكم هذاك الشعور تاع ضجيج العائلة، والعائلة كتتلم، شوف ما يهمكش واش تاكل ولا واش ما تاكلش، المهم راك في ذاك الجو باك تاع العائلة وفوضى، وواحد ياكل منا وواحد يدي منا وواحد منا. الحمد لله الحمد لله على هذه النعمة يا ربي. voilà كيما راك تشوف هنا جاب خويا الوسطاني جاب قلب اللوز، كنا حاطينه نفطرو به مع قهوة وحليب. كن ça y est هنايا جاو دراري normalement اذن. شوفوا بنتي واسيل راها ما كانش، راهي في الدار، راني صب قهوة في الحليب ونسيت بلا اسيل ما كانش، انا وليت رحت جبتها وجيت. شوفوا الكفتة تاعنا، كفتة تاع اختي، كلش المهم هو كلشي هي وجداتو. Voilà، انا دوكا نتولى بلي اسيل ما كانش، هي اسيل ما جاتش، نروح نجيبها من الدار ونجي. لا علينا، هذا الفلفل لازم انواع فلفل في الطابلة لازم انتم ثاني راكم هكذا مع الفلفل، لازم فلفل في الطابلة. Voilà، هذه كانت الطاولة تاعنا. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وعلى هذه الصينية تاع خويا هو وصاحبه بريباريناها له هذه والأخرى، وأنايا كنا كمان حطينا كلش وأنا نفطرو. Voilà، هذه ثاني صينية تاع خويا وجدناها له باش يهبطها هو وصاحبه. وهذه الطاولة تاعنا ما كانش قد اللمة، شوفوا ناكلو غير كسرة وما، وتكون اللمة وتكون الصحة ويكون لهنا. هذه أهم حاجة في هذه الدنيا، كي نكونوا متهنيين نكونوا بصحتنا، هذه أهم حاجة في الدنيا. شوفوا نطيبوا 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 نهار كامل وحنا واقفين في الكوزينة، ومن بعد ما ياكلوا والو، يذوقوا من كل حاجة شوي شوي شوي، وكلش يبقى، كلش يبقى. الحمد لله رب العالمين. وانا كما كنت تشوفوا رحت جبت اسيل، déjà كانوا بداو فطروا وانا تفكرت بنتي، voilà رحت جبتها وجيت. هذه هي، هذا الروتين تاعي اللي حبيت نشاركه معاكم. Voilà، قولوا لي نتوما واش راكم ديروا، واش من كاطو درتو، واش راكم طيبوا، وين est-ce que ختمتوا القرآن، قدام ختمة ختمتوا، كاش ما راكم تقيموا، est-ce que راكم تقيموا في الدار ولا تقيموا في المساجد ولا، قولوا لي. وهنايا الحمد لله كنا كملنا كلش، كملوا الفطور ça y est، وبعدها حنهزو هزينا الماعن، واختي واسيل كانوا يغسلوا في الماعن. هنا يعني نصور في الكوزينة كيفاش كانت، شوفوا حطينا لهم كلش هنا، انا راني نهز لهم في الماعن ونفرز لهم وهما يغسلوا فيهم. هذا هو الروتين تاعي، هذا هو الروتين تاعي تاع نهار اليوم عند ماما. نقولها ربي يحفظك ماما ويعطيك صحتك ويخليك ليا ان شاء الله، يخليك لبنياتي دايما تاج فوق روسنا يا رب العالمين، ولكل الامهات واللي مهمتو ميتة ربي يرحمها ويغفر لها ويجعل مقامها في الفردوس الاعلى. ومن بعد انايا قلت لها ماما هيا نخرجوا، خرجنا انايا والبنات وماما وخواتاتي هنايا. كما راكم تشوفوا مشية تهبل، لازم نمشوا بعد ما ناكلو، لازم مشية تهبل. كاين واحد البرود، كاين واحد الجو، نسمات باردة تهبل. Voilà خرجنا مشينا، كنا هبطنا للاسواق هنايا la cité. Voilà شوفوا داك المنظر وداك الجو، on dirait صيف صيف صيف، بصح نسمة باردة. Voilà كنا رحنا هنايا للمحل تاع الصبابط، شوفوا يهبلوا يهبلوا يهبلوا، بسم الله ما شاء الله، عجبونا هادو. حاطينهم mais الاسعار واو بزاف غالي. هذا عجبنا يهبل، هذا يهبل. شوفوا انا حبيت نشارك معكم الاسواق نتاعنا، واش كاين عندنا سلعه، واش كاين عندنا حوايج. Voilà وين ما كنتو قولوا لي وين راكم تشاهدوا فيها، من اي بلد ولا من اي ولاية. Voilà شاركت معكم هذو المحلات وهذه الاحذية، شاركت معكم هذا الروتين، ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله تبارطاجيو القناة، ان شاء الله تعجبكم القناة تاعي، ان شاء الله تخليو j'aime وتعليق وتبارطاجيوها مع الناس كامل اللي تعرفوهم. Normalement هنايا قربنا نهاية الفيديو، نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، انتظروني في الفيديو القادم باذن الله من تحضيراتي لعيد الاضحى، لعيد الفطر عفوا، جبت لكم عيد الاضحى. Voilà انتظروني فيديو القادم ان شاء الله من تحضيراتي لعيد الفطر، من افكار وحلويات وماسكات وتنظيفات وكلش. Voilà bye bye، تهلاو في روحكم ورمضان كريم، كل عام وانتم بخير، bye bye.